راجلي قريب يجي من الخدمة، خاصني نصايب ليه الكيكه حيت كيحماق عليها. الثلاجة ما فيها والو، غنخرج نجيب جوج بيضات وخماره الحلوة. بسم الله، خاصني نسربي قبل ما يجي راجلي باش نخليها ليه مفاجاة. اعطيني جوج خمارات ديال الحلوة وجوج بيضات. بسم الله، يا ربي تصدق هاد الكيكه. ايه، حيت بعض المرات كتعكس. غنحطها في الفران باش طيب. غنخليها حتى طيب على خاطرها باش تكون بنينه. ها هي طيبة دابا، خاصها مازال غير راجلي يدخل ويتبربع. غنقطعها طرف طرف باش تجي ساهله في الاكل. الله اكبر، الله يخليك ليا مراتي العزيزة. راجلي قريب يجي من الخدمة، خاصني نصايب ليه الكيكه حيت كيحماق عليها. الثلاجة ما فيها والو، غنخرج نجيب جوج بيضات وخماره الحلوة. بسم الله، خاصني نسربي قبل ما يجي راجلي باش نخليها ليه مفاجاة. اعطيني جوج خمارات ديال الحلوة وجوج بيضات. بسم الله، يا ربي تصدق هاد الكيكه. ايه، حيت بعض المرات كتعكس. غنحطها في الفران باش طيب. غنخليها حتى طيب على خاطرها باش تكون بنينه. ها هي طيبة دابا، خاصها مازال غير راجلي يدخل ويتبربع. غنقطعها طرف طرف باش تجي ساهله في الاكل. الله اكبر، الله يخليك ليا مراتي العزيزة.